ما هو أثمن شيء في الدنيا؟ الدنيا مليئة بالأشياء الثمينة، فيها نفائس الدنيا، لكن لو قيل ما هو أثمن شيء في الدنيا، أغلى شيء في الدنيا، أنفس شيء في الدنيا، ما هو؟ توحيد الله، هذا أثمن شيء في الدنيا. أثمن شيء في الدنيا التوحيد، أغلى شيء في الدنيا التوحيد، أعظم شيء في الدنيا التوحيد، أهم شيء ينبغي أن يحافظ عليه الإنسان أشد المحافظة ويعتني به إلى أن تخرج روحه التوحيد، لأن من دخل الدنيا وخرج منها بدون التوحيد خسر كل شيء، خسر كل شيء، خسر الدنيا والآخرة، وذلك الخسران المبين. التوحيد هو أن يخلص دينه لله، ما يجعل مع الله ند ولا يتخذ مع الله شريك. قل إن صلاتي، هذا هو التوحيد، قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له.